ادخلوها بسلام آمنين. هاي الباب كلش قديمي. هنا تسجل دخولك؟ ايه. ها غراب. يعني هنا أنا مقبرة. لا غراب هنا في انا هواي غراب. من غير مقبرة يجي؟ الله يعينك امام الرضا، والله اشهد انه تعب هنا من مكان لمكان. شعر راسه شيب. شنو هذا؟ هذا شنو؟ هاي هم عندنا اكبر، احلى منها يعني فيه؟ لا مو احلى من هاي، اكبر من هاي. هاي تقدر تبني عليها بيت، هاي شقة صغيرة. ولا عمي مال اثنين مو وحدة، ها مش حلوة هاي يعني. مسجد قدم قار. هاي وين اتوضى انا؟ اكو مكان. هاي الله. ها ايش فيها؟ هاي هذه ماتت؟ اي هاي ايش فيها؟ ايش قصتها؟ والله هاي كلش من زمان، هاي ورا امام الرضا بعد. تروح تتوضى؟ قل لي ايش قصتها؟ من فوق، من فوق. خدام الله. داخل الحضن. شو قصتها هاي؟ هاي الشجرة كلش قديمية، والناس يجون هنا يشدون خيط. باوع الخيوط هناك. زين. هيك عندهم حوايج. ايه عندهم حوايج. منو زرعها؟ والله مو معلومة، بس كلش قديمية وعمرها واجد. يزرعون عندهم مراد وياخذون مراد. اللي زرعها لايك شكله امام الرضا زارعها. لا مو هاي، مو زرع امام الرضا، بس ورا امام الرضا يجوز زارعينها. والله زارع امام الرضا الحين حيه. تعال نشوف البير. البير؟ عين. اللهم صل على محمد. بويا روح بويا، انت الدليل. يعني شوية هواية داخل طق العصا. ايه قل لي هو هذا الامام الرضا وقت اللي هنا دخل العصا وطلعت هاي العين، والناس هواية على التبرك يعني. والماي نظيف حلو؟ كلش نظيف. اشرب منه. خاصة مال شرب هذا. تعال رويك امام الرضا. في البداية تتوضا ولا هيك؟ نتوضا؟ يلا خلينا نروح نتوضا بعدين نجي. يلا اوكي. هاي بزونة.